صباح الخير يا شباب، إن شاء الله هنحل النهاردة الكويز. مسألة رقم واحد. مسألة رقم واحد بتقول إيه؟ The work function of lithium is 2.5. عايز ال maximum wavelength of light اللي يقدر يعمل photoelectric effect. طيب ال work function phi node. احنا عارفين إن الانرجي عشان تعمل excitation أو تعمل photoelectric effect لازم الانرجي بتاعت الفوتون تكون أكبر من أو تساوي الفاي نود. طيب احنا عارفين الانرجي بتاعت الفوتون بتساوي ايه؟ بتساوي اتش سي على لامدا. يبقى انا اتش سي على لامدا محتاج ان هي تكون اكبر من او تساوي الفاي نود، يعني اللامدا محتاج ان هي تبقى ايه؟ محتاج ان اللامدا تبقى اصغر من او تساوي اتش سي على فاي نود. طيب اتش سي ب1240 والفاي نود بكام؟ 2.5. هنقسم 1240 على 2.5 هتطلع 496 نانومتر اللي هي ايه؟ 4960 انجستروم. طيب مسألة رقم 2 بتقول ايه؟ مسألة رقم 2 بتقول لو الفريكونسي بتاع بتاع اللايت اللي بيعمل فوتو الكتريك افكت is doubled. عايز يعرف الكينيتيك انرجي يحصل لها ايه؟ ابسط حاجة هنكتب المعدل، نعرف ان ال H F minus الفاي نود تساوي الكينيتيك انرجي. طيب خلاص خلينا نقسم اي ارقام ونشوف. انا افترضت ان ال HF بتساوي 5 والفاي نود بتساوي 2. الكينيتيك انرجي هتساوي ايه؟ الكينيتيك انرجي هتساوي 3. 5 ماينس 2 3. طيب خلينا نعمل دبلنج للفريكونسي، فال HF هتساوي ايه؟ HF هتساوي 10. فاي نود زي ما هي كونست نفس الماتيريال بتساوي 2. 10 ماينس 2 8. هل ال8 دي الدبل بتاع 3؟ لا، ال8 أكبر من الدبل بتاع 3 فهتبقى ليه؟ شويس رقم إي. طيب لو عايزين نعملها بأناليسيس أو مش نختار أي رقم كده برضه سهلة. هنقول إن F2 بتساوي 2 F1، وأنا عارف إن الكينيتيك إنرجي 2 على الكينيتيك إنرجي 1 تساوي ايه؟ هتساوي HF2 minus phi نود على HF1 minus phi نود. انا عارف ان F2 تساوي 2 F1، فلو انا طرحت phi نود من فوق وجمعت phi نود اكني ما عملتش حاجة، صح؟ فهتبقى البسط عبارة عن ايه؟ HF1 في 2 minus 2 phi نود زائد phi نود على HF1 minus phi نود. مش ممكن اخد 2 من دي common factor؟ ممكن اخد 2 common factor. هتطلع ايه؟ هتطلع 2 في HF minus phi نود على HF minus phi نود زائد phi نود على HF minus phi نود. ده اللي هو هيطير مع ده فتطلع 2 بلس رقم بلس phi نود على HF minus phi نود. يبقى kinetic energy 2 أكبر من ضعف kinetic energy 1 plus constant، يعني هي ايه؟ more than 2. طيب مسألة رقم 3. مسألة رقم 3 مديني الويف لينس بتاع الانسيدنت فوتون بتساوي 0.2 والثيتا بتساوي 90 ديجري. عايز الانجل بتاعت الريكويل الكترون اللي هي ايه؟ الفاي. طيب سهلة، مش انا عارف ان التان فاي بتساوي ايه؟ تان فاي بتساوي لامدا ساين ثيتا على لامدا داش ماينس لامدا كوساين ثيتا. الثيتا بكام؟ ب90 ديجري، بس الساين هتبقى ب1 والكوساين هتبقى ب0، يعني التان فاي تطلع في الاخر لامدا على لامدا داش. طب اللامدا داش عارفها؟ لا، بس انا عارف ان اللامدا داش بتساوي ايه؟ بتساوي لامدا بلس لامدا سي
1 ماينس كوساين سيتا. طب والسيتا بكام؟ السيتا ب90 ديجري، يبقى كوساين بصفر، يبقى اللامدا داش هتطلع لامدا بلس لامدا سي، يبقى التان فاي هتساوي ايه؟ هتساوي لامدا على لامدا بلس لامدا سي. اللامدا انا عارف ان هي بكام؟ 0.2 نانومتر، واللامدا سي هتساوي ايه؟ اللامدا سي بتساوي 2.4 10 أس ناقص 12، عايزها بالنانومتر، يعني تبقى 2.4 على 1000 اللي هي 0.0024، هتطلع التان 5.98، اخد التان انفرس تطلع الفاي بايه؟ ب44.6، هو تشويس رقم سي. طيب مسألة رقم 4 بتقول لي ايه؟ light of wavelength 3500 angstrom is incident on two metals A and B. بيقول لي الفاي نود بتاعت A ب5 إلكترون فولت، الفاي نود بتاعت B ب2 إلكترون فولت. طب احنا عارفين علشان هو بيسأل أنهي واحد فيهم بيطلع فوتو إلكترونز أكتر. طب احنا عارفين عشان نطلع فوتو إلكترون لازم ال H C على اللامدا، الإنرجي بتاعت الإلكترون، الإنرجي بتاعت الفوتون، إنسيدنت فوتون لازم تكون أكبر من أو تساوي الفاي نود. هيبقى 1240 على اللامدا بكام؟ 3500 لأ 350 نانومتر. أنا عارف إن 1240 دي إلكترون فولت نانومتر، و 350 هي اللامدا بالنانومتر. عايز أشوف الكلام ده أكبر من فاي نود ولا لأ. 1240 على 350 تطلع 3.5. طب ال 3.5 أكبر من أو تساوي الخمسة؟ لأ، يبقى 5 إلكترون فولت. الماتيريال A مش هتجنريت أي فوتو إلكترون، الماتيريال B هتجنريت فوتو إلكترون، يبقى الفوتو إلكترونز اللي هتجنريت في B أكبر من A، لأن A بزيرو، فالفوتو إلكترونز في B أكبر من A، عشان كده نختار B. طيب مسألة رقم 5. مسألة رقم 5 زي مسألة الشيب بالظبط، يديني انسيدنت فوتون سقط على إلكترون، حصل سكاترينج، بعد كده ال deflected فوتون خبط في إلكترون تاني وحصل ديفليكشن تاني. طب هو مديني الزاوية دي ب22 ديجري، والزاوية التانية relative للإكس أكسس بتساوي 86 ديجري. عايز أحسب الثيتا 2 هتساوي كام؟ الثيتا 2 هتساوي 68 ماينس 22، اللي هي تطلع 46 ديجري. طيب أنا هعوض في القانون اللي هو لامدا 2 هتساوي لامدا داش، أولا هتساوي لامدا بلس لامدا سي 1 ماينس كوساين سيتا 1، اللي هي أول فوتون هيحصل له ريفليكشن. تاني فوتون هيبقى لامدا 2 داش فانكشن في لامدا 1 داش، مش فانكشن في لامدا، بلس لامدا سي اللي هو الانسيدنت فوتون بتاعه، بلس لامدا سي 1 ماينس كوساين سيتا 2، يبقى لامدا 2 داش هتساوي الكلام. عوض عن لامدا 1 بالإكسبريشن اللي فوق تطلع بالكلام ده، عوض تطلع 0.1 angstrom. A light bulb is turned on in a darkened room with no other sources of light. الحقيقة دي كانت مسألة بونص للكويز. بيقول لي إن أوضة ضلمة مفيهاش غير لمبة واحدة، عايز أعرف أنهي كيرف بيعبر عن electromagnetic spectrum بتاعت اللمبة دي. أنا عارف إن اللمبة ممكن أعتبرها إيه؟ كبلاك بادي سورس. طيب طالما هي بلاك بادي سورس يبقى لازم تطلع بلاك بادي راديشن. طيب إيه الشكل من دول بلاك بادي راديشن؟ دي أو إي. طيب إحنا عايزين نعرف أنهي واحد فيهم. طب مش أنا عارف إن الافشنسي بتاعت اللامب تبقى صغيرة جدا، والراديشن اللي بيطلع منها بيبقى معظمه في الانفراريد. طيب يبقى أنا حاجة عايز أختارها معظم الراديشن بتاعها في الانفراريد مش في الفيزيبل، هتبقى إيه؟ اختيار رقم إي. طيب الاختيار الرقم دي ده بيعبر عن إيه؟ الاختيار رقم دي ده بيعبر عن الصن عن 7000 كيلو. احنا عارفين إن كل ما التمبريتشر بتزيد
كل ما الويف لينس بيقل يعني ايه الفريكونسي بتزيد. فهنا الراديشن بتاعت الصن هتبقى عند الفيزيبل رينج، لكن الراديشن بتاعت اللايت باد هتبقى عند الانفرا ريد. بس كده هتبقى الجراف رقم